بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا أن تكون أمة هي أربى من أمة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: هذه امرأة حمقاء بلهاء من قريش، ضربها الله مثلا، حيث أنها كانت تصلح الغزل في أول النهار ثم تحكمه وتشده، ثم إذا كان آخر النهار عادت عليه بالنقض وفكته كأن لم يكن. وهذا المثل ضربه الله تبارك وتعالى في من يقبل على العبادة ويحكمها ويحسنها، ثم بعد أن ينتهي من هذه العبادة يعود عليها بالنقض. وهذا المثل ينطبق على من كان مقبلا على رمضان، وأن يكثر من العبادة والقيام والصيام والصدقة وصالح الأعمال، أن يستمر على هذا العمل وألا ينقضه بعد رمضان. لذلك ينبغي للمسلم بعد رمضان أن يعود على هذه العبادة وأن يستمر في العمل الصالح، وذلك بصيام 6 من شوال. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. لذلك ينبغي للمسلم أن يحافظ على صيام 6 من شوال لتكون مع رمضان كمن صام الدهر كله. وهذا من فضل الله تبارك وتعالى، أن جعل صيام 30 يوما وصيام 6 أيام كأنه قد صام الدهر كله. فلا تفرط في هذا العمل الصالح أيها الحبيب، كما أن هذا العمل فيه إشعار بأن الإنسان مقبل على المواظبة على العبادة ولا يعود عليها بالنقض والفك بعد أن يبرمها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.